شو هن أنواع البروتين الباودر اللي ممكن أنا أستخدمها كلاعب بناء أجسام؟ طبيعة جسمك عندك دهون كتير وأنت بدك تاخد بروتين باودر، فأنسب بروتين لك هو بروتين الأيزوليت. وإذا كنت ناشف ومعدل حرقك عالي بدك تسمن، فأنسب بروتين لك هو الماس أو الجينا. بدك بروتين سريع الامتصاص، عندك الواي كول ستاندر أو الهيدرو واي. بروتين بطيء الامتصاص تاخده قبل النوم يضل شغال معك أنت ونايم، عندك بروتين كازي. إذا أنت عندك مشكلة مع البروتين اللي بيكون مصنع من الحديد، فأنسب بروتين لك هي البروتينات المصنعة من اللحوم. اختار البروتين المناسب لجسمك. جميع المنتجات موجودة عند الكابتن يحيى الناصر.